بهذاك كاين هذاك الحافز كبير، وهذا نتمنى ان شاء الله انا نجيريو وان شاء الله نتاهلوا ان شاء الله. وخدمنا على جميع les détails، نقاط القوة نقاط الضعف ديال الخصم. بقاتنا هاد ال dernière séance اليوم غنخدموا على petits détails اللي غادي تحسم المقابلة ان شاء الله. رسالتك للجماهير المغربية سفيان؟ والرسالة ديالي كنبغيو نشكرهم على الدعم ديالهم، نتمنى ان شاء الله نفرحهم ان شاء الله. Muy bien, la verdad que estamos preparados y vamos a hacer lo que nos diga el míster y la verdad que yo veo un equipo preparado. Vamos a salir a dar el 100% en el campo. Ah, bueno, tenemos que dar, si no damos el 100% y salimos con intensidad, que nos pueden ganar, entonces tenemos que salir con el 100%. احنا وجدنا للمباراة كيف جميع المباريات وان شاء الله ننتصروا على فريق نيجيريا ان شاء الله باذن الله. واهم حاجة نطلبوا من الجمهور يساندنا كيف ساندنا في اخر مباراة اليوم ان شاء الله، وشكرا. كيفاش كانت النصائح ديال وليد الركراكي؟ حنا كانت كيف ديما كيشجعنا كيهضر معنا، شجعنا وهضر معنا وورانا نقاط الضعف ونقاط القوة اللي عندهم، وكنتمناو يكون خير ان شاء الله. رسالة للجماهير المغربية. كنشكرهم على اخر ماتش، على التشجيعات ديالهم، وكنطلبوا منهم يزيدوا اكثر كيف اخر مباراة.